احنا معدان ولمن نعشق نموت، يطق بينا خبال مالت ساده. خلي نلزم خصرك بوقت الشباب، ومن نشيب نلزم السجادة. الاسم ما يقدر يغض النظر عنه، تجربة مهمة جدا، شعرية مختلفة، شعرية منفردة، متواصل على مدار 8 سنوات، دؤوب. تسمع قصيدة تستمتع جدا، ياخذك العالم مليء بالمتعة، مليء بخياله الخصب مع الحبيب المبدع الغالي زيد السومري. مساء الخير زيد. مساء النور استاذ مهند العزيز، شكرا لك، فرحان بشوفتك، شكرا لك للكادر، ويا رب نقدم حلقة تليق بالقناة. تذكر ولو ما عندنا اي شيء ينذكر، الله يا باب المدرسة شقد حلوة من كنت انتظر. حبيتك وما كنت اعرف اسمك شنو، كل اللي اعرفه عليك عيون الخضر. احنا أكيد اليوم معدان. ضيف مميز كالعادة. اليوم انتقلنا إلى كربلاء الحبيبة، وأكيد مبدعها الراقي والجميل جدا زيد السومري. حياك الله زيد. الله محييك استاذ. كل الهلا. لك. حياك الله. شكرا على الدعوة. والله يا حبيبي، تعب من تنور. السهر، يوم ارد انام الشوارع فارغة وراس ازدحام. احنا لو متخاربين احسن لعاد، ولا علاقتنا تظل بس السلام. ما ناسيك بس والله الظروف هواي، واحس باثنينهن مشتاق ومقصر. انا لو عايفك ما كان افز بالليل واشبك صورتك واثنيننا نجمر. انا باصعب ظرف مريت وانت تقل متغير، شلون انسى؟ اليوم ضيف حلقتنا الشاعر الشاب والمبدع والممتع بنفس الوقت زيد السومري. حياك الله يا زيد. حبيبي محمد، مساء الخير عليك، على قناة ديوان، على الكادر والعاملين. يا رب نقدم ساعة حلوة تليق بذوقك وذوق. شلون انساك احبك من الابهر واعبد السواك، لو شمرة فراش البي مرض يعدي شمروني ولا فرقان. مع الابيض قلب زيد السومري. فدوى عمرك استاذ هيثم الغالي، انت الابيض. ومشهد غيابك خرابه، مشهد غيابك خرابه، وصوتي مبحوح ايش يصيح. الشوارع كلها مسكونة وصفير وصوت ريح، والهياكل والجماجم ملحمه، والناس كل الناس ميته، وحدي اعثر وطيح. نسيت الهيل. مشاهدينا الكرام، نبدياكم بحلقة متاكد راح تكون تجنن، لان ضيفنا مبدع ابن كربلة زيد السومري، شاب مثابر، اثبت حضوره، اثبت انه هو متمكن بكتابه القصيدة السهل الممتنع اللي متاكد راح يوصل لقلوبكم. زيودي، مسيت العافيه، شلونك؟ شلون صحتك؟ بود العزيز والغالي، شكرا لك، فرحان قلبك بشوفتك. يا عمري. ويا رب اكون قد المسؤولية وقد الكلام اللي قلته ان فدوى شاء الله قلبك. نقدم شيء حلو. كانها هالمرة صدق متفارقين. اليوم اودي وين كل هذا الحنين؟ الله. مرة فارقتك دقايق ومن جيت قلت لك ايش عطلك كل هاي السنين؟ الله الله. اني مرجوحة بمحرم. كانها. كانها هالمرة صدق متفارقين، اليوم اودي وين كل هذا الحنين؟ الله. مرة فارقتك دقايق ومن جيت قلت لك ايش عطلك كل هاي السنين؟ يا سلام. انا مرجوحة بمحرم وحدة اعيش مثل وحشة رحم بفراق الجنين. وانت كنك جرحي اذا داوي روح. الله. على كيفك عاد يا ابن المسعدين. انت كأنك جرحي. اذا داوي روح. لازم تلجمه تبقى. ايه. الله. انت كنك جرح اذا داوي روح، على كيفك عاد يا ابن المسعدين. ساعة وداعك ذيك والمغربية مثل اللي يجيها وليد ويموت تبيه. الله، هيك اريد الله. نشوفتك، هيك اريد نشوفتك من اعتنيك، لا غرام ولا هوى ولا مشتهيك. انا ذاك الشايل دموعه بقفاك، وانت ذاك الشايل الخنجر بديك. الله. وانا ذاك المشتري البايع ندوم، وانت ذاك اللي تبيع اللي يشتريك. اي والله. الدنيا ما توقف على احد يا قال. من درت وجهك شو وقفت عليك. الله. يا دوا جروح اليوم شو وقفت عليك، ترفس ثلاث اوقات روح على طاريك. الله. والله تعب من السهر يوم ارد انام، الشوارع فارغة وراس ازدحام. الله الله. والله تعب الله عليك. والله الله تعب عليك. من السهر. يوم ارد انام. يوم ارد انام الشوارع فارغة وراس ازدحام. احنا لو متخاربين احسن لعاد، ولا علاقتنا تظل بس السلام. الله. وصدفه الله. نتلاقى، احنا لو متخاربين احسن لعاد، ولا علاقتنا تظل بس السلام. وصدفه نتلاقى وغريبين ونروح كنا ما نعرف بعض. والله حرام. الله. فرقتك يحملها تا قلب الرشيد، وعلي يريد لها صبر مالت امام. مستعد لو رديت من الجاهليه، ذنوب العرب لليوم كلهن علي. الله. الله عليك غالي. ايش قد ممتع. فدوى تكتب لها على قبورهن تدوس وتحملك. مرجوح اشد لك بين قبر وقبر. الله. سابع جار الكم بيده محبس كان. صايغ محبسه من نشوفه نذكركم. الله. إيه، لحد ما انا انغشيت بيك، عيونك كبار بس عيوبك اكبر ما شفتها. الله. ومشهد غيابك خرابه، مشهد غيابك خرابه، وصوتي مبحوح ايش يصيح، الشوارع كلها مسكونة وصفير وصوت ريح، والهياكل والجماجم ملحمة والناس ميته، ووحدي اعثر واطيح. وطيح. ولو خبر منك يجيني الناس تعدل من جديد. الله. ضوى يبين من بعيد، مطر ينزل، شمس تضحك، المشانق تنصب مرجوحة الأطفال الشهيد. الولد. الله الله. الولد، مشهد غيابك خرابه وصوتي مبحوح ايش يصيح، الشوارع كلها مسكونة وصفير وصوت ريح، والهياكل والجماجم ملحمة والناس كل الناس ميته، وحد يعثر وطيح، ولو خبر منك يجيني الناس تعدل من جديد، ضوى يبين من بعيد، مطر ينزل، شمس تضحك، المشانق تنصب مرجوحة الأطفال الشهيد، الورد يطلع بالجماجم لو تجيني. الله. واقدم لك اعتذاري وانكساري وكل حنيني، لو قلت هذا خطيه، وياما قلت لك من ندي تروح بس مو من ندي، وياما قلت لك شوفتني جناس امي من ثقل وجهك علي. الله. بود الغالي. يا ما قلت لك شوفتني جناس تمي من ثقل وجهك علي. من ثقل وجهك علي. الله الله، ايش قد قصيدة حلوه. بود الغالي. الله. شكرا. الله يحفظك. ما ناسيك. بس والله الظروف هواي. واحس باثنين المشتاق ومقصر. ما ناسيك بس والله الظروف. بس والله الظروف هواي، واحس باثنين المشتاق ومقصر. ومقصر. انا لو عايفك ما كان افز بالليل واشبك صورتك واثنين نتجمر. الله. انا باصعب ظرف مريت وانت تقلي متغير. انا بجبهة غيابك ضايعت لي سنين حرب من طرف واحد بيها متبعثر. الله. ومثل الجندي يوميا التحق بالليل، ما تطيني اجازه، همومك تحير وتصوب واطيح وينزف الالبوم. الله. ورد من صورتك لفراشي متاثر، تعال الليل ما يعبر، حياتي بدونك تبعثر، شلون انساك؟ ليش انساك؟ احبك مني الابهر واعبد السواك. الله. لو شمرة فراش البي مرض يعدي يشمروني ولا فرقاك. يا سلام. لو ماي، لو شمرة فراش البي مرض يعدي يشمرون. يشمروني ولا فرقاك. لو الله. ماي، لو ماي ترشم وراي الصبح من اطلع يلمونه ويغسلوني ولا فرقاك. تريد تعرف بي شلون كان جفاك؟ شلون؟ كان ممدد بسدية وهل من حالتي ملوا. الله. عدل وتعاملوا عد راسي ويدفان. الله الله الله. تريد تعرف بي شلون كان شفاك؟ كان ممدد بسدية وهل من حالتي ملوا، عدل وتعاملوا عد راسي ويدفان، وعلى الفاتحة اتفقوا كل ذني ولا فرقاك. الله. انا ما ردت اموت عليك، اموت وياك. الله، انا ما ردت اموت عليك. اموت وياك. اموت وياك.